ولا زلنا في أيام أمير المؤمنين ومصيبة أمير المؤمنين صلوات الله وسلامه عليه، لذا نمزج هذه المحبة بالعزاء، وكذلك نعزي رسول الله صلى الله عليه وآله. وقد رحل أمير المؤمنين سلام الله عليه، فعزاء لرسول الله وللصديقة الطاهرة فاطمة الزهراء، وعزاء لسيدنا ومولانا صاحب المصاب الحقيقي إمام زماننا صلوات الله وسلامه عليه، لمصاب جده أمير المؤمنين علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. نرفقه بذكر الصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي وفقنا وإخوتنا جميعا في هذه الليالي المباركة أن كنا ونكون إن شاء الله في خدمة إطاعة أمر رسول الله وأهل بيته في هذه المجالس، ومما يكون فيها من إحياء أمرهم صلوات الله عليهم أجمعين. الحمد لله الذي هدانا لهذا، وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على أشرف خلقه وأقدس موجوداته، بل لأجله ولأهل بيته خلق الورى، ذلك الحبيب المصطفى أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين الأئمة المعصومين الشفعاء في يوم الدين، لا سيما إمام زماننا ولي نعمتنا صاحب الفضل علينا الحجة بن الحسن العسكري صلوات الله وسلامه عليه، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين. لازلنا نتمم الكلام حول أمير المؤمنين سلام الله عليه، ونقف عند نقطة من النقاط التي وصف بها صلوات الله وسلامه عليه. فقد وردت النصوص تعرف أمير المؤمنين سلام الله عليه بأنه أول مظلوم ظلم من بعد رسول الله. النصوص في هذا متعددة. الزيارات السلام على النص صريح: السلام عليك يا أول مظلوم ظلم في الإسلام. هذا النص موجود في الزيارة في مفاتيح الجنان، كذلك في كتاب مصباح المتهجد الشيخ الطوسي رحمة الله عليه: أنت أول مظلوم وأول مغصوب حقه، صبرت واحتسبت حتى أتاك اليقين. بعد في مستدرك الإمام الرضا، مسند الإمام الرضا: أول من غصب حقه. في كتاب البحار يفصل الكلام أكثر: السلام عليك يا أول مظلوم انتهكت أو انتهك دمه وضيعت فيه حرمة الإسلام، فلعن الله أمة أسست أساس الظلم والجور عليكم أهل البيت. وكلمات أخرى تدل على أن أمير المؤمنين صلوات الله وسلامه عليه هو أول مظلوم ظلم في الإسلام من بعد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، لأن رسول الله يقول: ما أوذي نبي مثل ما أوذيت. ماذا يمكن أن نقف به أمام هذه العبارة؟ فيها تفصيل طويل،
مع أنه الوقت ما يفسح لنا مجال كثير، لكن نقف عند جملة من النقاط. كيف نتعرف على مظلومية أمير المؤمنين سلام الله عليه؟ طبعا الدليل الأول نقلناه نصوص صريحة، زياراتنا اللي أنشأها هو الإمام المعصوم، الإمام الصادق، الإمام الباقر صلوات الله وسلامه عليهما. وهذا تعريف الزيارات بعبارة مختصرة. الأئمة استفادوا من عدة استفادات حتى يوصلون لنا المعنى. واحدة من الاستفادات يبينون حقهم، منازلهم، مراتبهم، وأيضا مظلوميتهم. لذلك الإمام الحسين صلوات الله وسلامه عليه عندما تقرأ الزيارات تتعرف على مظلومية الإمام الحسين بالتفصيل. يعني مثلا زيارة الناحية اللي ينشئها الإمام الحجة سلام الله عليه بها تعريف بالإمام الحسين، أصلا هي مقتل هذه الزيارة، هم تعريف بالمقامات والمنازل والمراتب، تاريخ الإمام الحسين ومقتل كامل لو أردنا أن نستفيد منه. المهم، فالنصوص اللي نقلناها من الزيارات، والزيارات هي كلماتهم. عندما يقول الإمام الصادق سلام الله عليه: يا شيعة أهل البيت عندما تزورون أمير المؤمنين قولوا السلام عليك يا أول مظلوم. هذا تعريف لنا وتبيين لنا وأدب لنا عندما نخاطب المعصوم سلام الله. هذه مسألة. أما عندما نأتي إلى التاريخ، عندما نأتي إلى فضائل أمير المؤمنين صلوات الله وسلامه عليه، فالمسألة تتبين أكثر. يعني مثلا هذه لعله تحتاج إلى أن واحد يجمعهم هذه المطالب، لأنها نحن نعلم، كلنا يعلم، أو الشيعة يعلمون أن أمير المؤمنين سلام الله عليه ظلامة كبيرة، ولكن يريد له إصدار. يقول لك انطيني دليل على ما تقول. نحن نقول دليلنا الأول كلمات المعصومين اللي قرأنا بعض منها. دليلنا الآخر اللي كتب التاريخ هم أعداء أهل البيت. الآن أنا راح أذكرك بمسألة، ولعله هذه المسألة تخفى على البعض، يعني الصورة طبيعية، لكن هي بها معنى إشارة إلى أنه أهل البيت وجه ضدهم تحريف إعلامي حتى فضائلهم تطمس وحتى فضائل أعدائهم تتبين. يعني مثلا الآن لحد الآن، حتى احنا الآن عندما على المنبر نذكر نقول مثلا الرشيد، المنصور، خلفاء بني العباس، بينما أول خليفة عباسي ماذا تسميه كتب التاريخ؟ أبو العباس السفاح. أبو العباس السفاح يسمون أول خليفة عباسي. لماذا سفاح؟ لأنه قتل الأمويين، تتبعهم وقتلهم. أما لماذا يسمى المنصور؟ لأنه قتل العلويين. لاحظ، قاتل العلويين ماذا يسمى؟ منصور. قاتل الأمويين ماذا يسمى؟ سفاح. ولذلك اللي كتبوا التاريخ هم كتاب كانوا في بطانة الحكام، إما أموي وإما عباسي. واحدة من ظلامات أمير المؤمنين لعله حتى هاي الظلامة دخلت بكتبنا وما التفت لها علماء. أقول لك هاي الفضيلة لأمير المؤمنين سلام الله عليه، فضيلة من الفضائل جميلة معروفة يعني. ولاحظ الخداع أو الخبث الأموي كيف يحارب فضائل علي بن أبي طالب. تنقل القصة أو الرواية أن أمير المؤمنين سلام الله عليه في يوم من الأيام على منبر الكوفة
صلاة الجمعة، ومسجد الكوفة مملوء بالمصلين. الإمام في حالة الخطبة وإذا يلاحظ حركة غير طبيعية صارت بين الناس، حالة من الخوف، حالة من الذعر، رأسا المصلين كل من قام يذهب إلى جانب، هذا يروح إلى اليمين، هذا يروح إلى اليسار، حتى انفتح طريق. وإذا يدخل في الطريق ثعبان كبير الرأس، دخل إلى أن وصل إلى منبر الأمير سلام الله عليه، صعد راسه والأمير طاطأ بأذنه، كلم الإمام كلمه مرة ثانية، نزل راسه ورجع من ما اجى. هسه انت وانا مثلا من نريد نوصف هاي الباب اللي اجى من الثعبان، شو نسميها؟ باب الثعبان. باب الثعبان يعني شنو؟ يعني فضيلة لأمير المؤمنين صلى الله عليه وسلم. وفعلا ظلت هذه الباب في زمن أمير المؤمنين سلام الله عليه باب الثعبان مسألة منتشرة بين الناس، ما حد يقدر يرفضها ولا يمنعها. مرت الأيام جاء بنو أمية، الناس يسميها باب الثعبان، هذا ما يناسب، ماذا يفعل؟ تصور ماذا فعل؟ لاحظوا الدهاء ولاحظوا الخبث في التخطيط لإضاعة فضائل أمير المؤمنين. هذه في مسألة واحدة أنا أقولها حتى ننتبه لهذه المسألة الخطرة. أغلقوا هذه الباب، بابها سدوه، وجاءوا بفيل من الهند وربطوه عند هذا الباب لأكثر من سنة، يوكلوه يشربوه قاعد نايم كذا يم هاي الباب. سنة الناس تشوف هذا الفيل بدون أن تشعر الناس. يقول له وين أواعدك؟ شو يقول له؟ لاحظ تحول، لاحظون شلون دقة في الخباثة، تحول. يعني هو كيف أنا الآن أريد أنشر لي فد مسألة باقية للناس، أعمل فد شيء اللي يدخل بلسانهم. لاحظون شيء إذا دخل باللسان وقامت العامة تنقله انتشر، فبعد لا يفيد إعلام، بعد لا الدولة لا الحكومة لا أي واحد يقدر يمنعهم، انتشر على لسانهم هاي باب الفيل. اقرأ في مفاتيح الجنان قال إذا دخلت من باب الفيل، لاحظ، لأنه الكل لحظات تحريف التاريخ بهذا المستوى. كان معاوية يوزع على الأطفال بالشام ماعز صغيرة، صخرة صغيرة يعطيها الأطفال هدايا. الطفل يتعلق بهيج حيوانات، يخلوه سنة مثلا أكثر من سنة، بحيث يصير انسجام ما بين الطفل وما بين هذا الماعز. بعد السنة يؤمر معاوية أن يأخذون الماعز بالقوة من الأطفال. طفل يبكي، قالوا هذا علي بن أبي طالب هو اللي أخذ من عندهم الماعز. طفل ما يفهم، لكن ما الذي دخل في إذنه؟ لاحظون كم شدة وقساوة
الحرب اللي كان تقاوم بها أمير المؤمنين صلوات الله وسلامه عليه، وهذا الأمر ليس فقط من قبل معاوية. كل من سلب أمير المؤمنين حقه استخدم هذا الأسلوب، وعندنا الوثائق على هذه المسألة. كل من سلب حق أمير المؤمنين، إذا أول مظلوم انتهك حقه وانتهكت به حرمة الإسلام، واقعا أمير المؤمنين استعملت معه الأساليب الكثيرة. هم هذا المعنى يفعلونه، لاحظ ماذا يقولون، هذا ينقلونه في كتبهم من أنه هذا في كتاب أسنى المطالب في مناقب علي بن أبي طالب أبي الجزر الشافعي. لاحظ هاي الحقيقة الخطيرة اللي ينقلها هذا الرجل. لاحظ: كنا نبور أولادنا في زمن رسول الله بحب علي بن أبي طالب، فإذا أحبه الولد عرفنا أنه منا، وإذا لم يحبه عرفنا أنه ليس منا وأنه لغير رشده. ثم يعلق يقول: وهذا أمر معروف بين العرب في ذلك الزمان، وإلى اليوم إن عليا لا يبغضه إلا ابن زيد. لاحظون كم خطيرة المسألة. يعني هم مسألة مطلب ما أدخل في مطالب أخرى، ولكن كل من عادى أمير المؤمنين سلام الله عليه، ولعله بعض العلماء عنده كتاب أولاد الزنا أعداء علي بن أبي طالب، يجيب وثائق بالأسماء وبالأرقام، أكثر من 300 شخصية في التاريخ الإسلامي يثبت لهم هذه المسألة. المهم كلام طويل في هذا المعنى أدخل فيه. هناك ظلامة مع معرفتهم بأحقية أمير المؤمنين صلى الله عليه وسلم. لاحظوا قد البعض من المسائل، يعني مثلا على سبيل المثال كانوا يصورون نفسهم مثلا انه هناك من هو اعلم من الامام. هذا التصور موجود، لعله حتى بعض الشيعة ما يعتقد ان الامام مثلا هو في كل شيء يعلم، يعني باعتبار ما عنده تصور ومعرفة عن الامام. فاذا كان بعض الشيعة كيف اللي هذا المعنى لعله حادث من الحوادث، انه علم الطب كانوا يصورون انه مثلا الامام المعصوم ما عنده اطلاع على علم الطب. اذا جلس الطبيب، هاي مره من المرات في عند المنصور، كان الامام الصادق سلام الله عليه جالس، وهي مشكلة الناس في كل زمان يا اخوان، انه التصور هاي العناوين الدكتور وما شابه ذلك تاخذ من الناس، يعني هذا العرف الاجتماعي يتصور انه هذول بعد لا يعلى عليهم احد. فطبيب هندي كان جالس عند المنصور، والإمام الصادق سلام الله عليه كان جالس أيضا، وكان يجبر، ليس مجلسه مجلس مفيد. المهم الناس كلهم يدورون حول هذا الطبيب، يقوم واحد يقعد واحد، أسئلة من بعد الدكتور شنو المسألة الكذائية، شنو المسألة الكذائية، صار محور المجلس والمنصور جالس. الإمام الصادق لوحده لكن قريب من عنده. فهذا الطبيب الهندي وهو يرى الناس تحيط به، شو تصور؟
أنه هو أعلم من في هذا المجلس. بهذا الجو التفت للإمام الصادق سلام الله عليه: أتريد أن أعطيك شيئا مما عندي؟ لاحظون؟ فكأنما الجو النفسي اللي موجود بالمجلس يفرض عليه أنه يتكلم الكلام. وقع رواية طويلة وجميلة جدا، لكن الوقت أنا أقرأ بعض المقاطع من عندها، أنه الإمام وضع قواعد طبية وناقشت المسائل الطبية والرجل ما أجاب عن شيء أبدا. لاحظ: فلما فرغ الهندي، يعني الطبيب الهندي، قال له: يا أبا عبد الله، أتريد مما معي شيئا؟ إذا أعطيك بعض الشيء مما عندي؟ قال عليه السلام: لا، فإن معي ما هو خير مما معك. هاي ما حد يقبلها، ما حد يقبل، يعني لا الطبيب يقبلها ولا الجلاس يقبلوها. يعني ماكو تصور للأسف. المعصوم سلام الله عليه يعني ما حد يتصور أنه عنده علم خصوصا في هكذا مسائل. قال: لا، فإن معي ما هو خير مما معك. قال: وما هو؟ يعني اللي عندك شنو؟ راح يلخص لك الطب الإمام سلام الله عليه بثلاث قواعد أو 4 قواعد. هذا هو الطب. قال عليه السلام: أداوي الحار بالبارد والبارد بالحار والرطب باليابس واليابس بالرطب، وإن الأمر كله إلى الله عز وجل، هو المشافي. وأستعمل هاي القاعدة المهمة، هاي القاعدة اللي لو الإنسان يطبقها لك سؤال بعضهم يسأل، يعني مثلا وحدة: ما هي أسباب اللي مثلا الإمام الحجة سلام الله عليه مثلا هذا العمر الطويل عنده؟ وحدة من الأجوبة أن الإمام يعرف بالمصالح والمضار، بالذي يفيد والذي لا يفيد. هذه واحدة من الأسباب اللي ممكن تطيل العمر جسديا بدنيا يعني. المهم: وأستعمل ما قاله رسول الله صلى الله عليه وآله: واعلم، الذي قاله الرسول هذا كلام النبي صلى الله عليه وسلم، أن المعدة بيت الداء، وأن الحمية هي الدواء أو رأس الدواء. حمية يعني الاحتمال، واحد يحتمل، رأس الدواء. وأعود البدن ما اعتاد. هاي قاعدة من القواعد المهمة جدا، يعني بحاجة إلى تفصيل بسرعة لأنه ما أقدر. وأعود البدن ما اعتاد. أنت من تعود على مثلا ما تنطي الشيء اللي يريده، شلون يصير البدن قوي؟ شلون يصير البدن قوي؟ إذا دائما تخليه ما ياخذ كل شيء اللي يريده. حتى نفسيا هم أن الإنسان يروض نفسه. شلون يروض نفسه؟ بهذا الشكل. المهم: فقال الهندي: وأهل الطب وإلا هذا اللي قلت هذا هو الطب. فقال الصادق عليه السلام: أفتراني من كتب الطب أخذت؟ قال الهندي: نعم. قال: لا، والله ما أخذت إلا عن الله سبحانه. أخبرني. الآن السؤال راح يوجه للطبيب: أخبرني، أنا أعلم بالطب أم أنت؟ لاحظون السؤال صار بمفاجأة رأسا دخول. قال الهندي: لا، بل أنا. قال الصادق عليه السلام: فأسألك شيئا. تقول أنا راح أسألك الآن نتبين معلوماتك الطبية. فأسألك شيئا، سل. قال: أخبرني يا هندي، لماذا
لماذا كان في الرأس شؤون في داخل الرأس، مو ساحة مفتوحة اكو بيها تقطيع، الشؤون تقطيعات. لماذا كان في الرأس شؤون؟ قال لا أعلم. قال فلماذا جعل الشعر عليه من فوق؟ سؤال ثاني هذا. قال لا أعلم. قال فلما خلت الجبهة من الشعر؟ قال لا أعلم. قال فلما كان لها تخطيط وأسارير؟ فلماذا كان الحاجبان من فوق العينين؟ لا أعلم. فلماذا جعل عينين جوزتين دائرية وكل من بصبعه؟ فلماذا جعل الأنف فيما بينهما؟ فلماذا كان ثقب الأنف من الأسفل؟ فلماذا جعل الشفة والشارب من فوق الفم؟ و30 سؤال. جواب الهندي فقط لا أعلم. أنا أقرأ لك بعض الأجوبة لعله لا يصير مجال نذكر بعض الأجوبة في وقت آخر إن شاء الله. قال الصادق عليه السلام لكني أعلم. قال الطبيب فأجب. اعطيني جواب هاي الأسئلة اللي أنت سألتها. فقال الصادق عليه السلام كان في الرأس شؤون لأن المجوف إذا كان بلا فصل أسرع إليه الصداع. لو لم تكن هذه التقسيمات في داخل الرأس كان الصداع دائما الإنسان يصاب به. عادة المجوف يصير مجال لأن يكون فيه الصداع. وجعل الشعر من فوقه كم ليوصل بوصوله الأذهان إلى الدماغ. هناك من الدهن ينزل الدماغ، والدماغ من يشتغل يراد له نوع أذهان معينة من البدن. هاي وحدة. ويخرج بأطراف الشعر البخار من الرأس. الدماغ من يشتغل هم على الوقت الماكينة من تشتغل يراد لها دهن، حتى بنفس الوقت راح تصير حرارة، لازم تخرج الحرارة بعد. وهذا الشعر يرد عنه الحر والبرد الواردين عليه. لذا الإنسان اللي يصير يعني ما عنده شعر يشعر بالبرودة أكثر من اللي عنده شعر. هذا جواب سؤال. خلت الجبهة من الشعر ليش؟ لاحظوا جميلة جدا هاي الملاحظة. خلت هذا الجبين خلا من الشعر لأن الإنسان الآن أنا عندما أنظر نظر عيني على ماذا يعتمد؟ يعتمد على انعكاس الضوء على جبيني. تلاحظون بعضهم ينزلون دول يعملون بالمناجم وين يحطون الضوء. هاي نفس الشيء، انعكاس الضوء على الجبين يخلي العين، فلو كان بها شعر ما راح يصير انعكاس الضوء، ما ممكن الإنسان يرى الطريق. المهم وجعل فيها الحاجبان فوق العينين حتى النور يصير لحد، لأن هذا لا ينزل، النور يصير وين؟ ينزل على العين، العين مشهور. هذا حتى ينطي النظر. تعرفون ايش قد دقة في التعبيرة؟ انه لولا وجود هاتين او هذين الحاجبين لا ممكن انه الانسان ما يشوف. المهم قلت 30 سؤال وتحتاج كل واحدة من عندها الى شرح طبي عليهم. هذه هم يعلمون ان اهل البيت عندهم هذا العلم، وامير المؤمنين اولهم. هذا اللي يجي للامام يجون الى عمر بن الخطاب الخليفه الثاني، صار عندهم مشكله. ما هي هاي المشكله؟ انه ولد واحد من الناس اجا ولد ولدنا ولد بس عنده راسي،
ولد بس عنده راسين. بعد ما الولد أبوه مات، فصارت مسألة شرعية، هذا الولد يأخذ حصة لو حصتين. لاحظ، وهذه لا يعلم بها أحد، مستحيل. هذا علم خاص. ذهبوا إلى، قال أنا لا، اذهبوا إلى من تعرفون عنده الجواب، تعرفون عند من الجواب. ذهبوا إلى أمير المؤمنين سلام الله عليه، قال اتركوه حتى ينام. بعد أن ينام أيقظوه، قعدوه بالنوم. فإذا انتفض كلا رأسيه، يعني اثنيناتهم فتحت عيونه الراسية، فله حصة. أما إذا استيقظ رأس وبقي رأس، يعني هذا له حصة. هاي لا يمكن أن يجدوا هذا، لا في كتاب ولا في علم ولا في. لذا العلم الذي يودع عند أمير المؤمنين سلام الله عليه سوف يبرز بعضه، لأنه الوقت للأسف قارب على النهاية ولا زال الكلام فيه تفصيل. يعني سؤال بعضهم يسأل أنه علمني رسول الله 1000 باب للعلم، لكل باب 1000 باب. هل ال1000 باب تحديد للعلم الإلهي؟ يعني هذا علم رب العالمين بال1000 باب؟ قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. يعني البحر يصير حبر ونكتب كلمات رب العالمين، يخلص البحر ونجيب بحر ثاني ويخلص وبعدين. لكن عقولنا ما تتحمل المعاني الموجودة عند أهل البيت صلوات الله وسلامه عليه. هسه لو كان مثلا الشجر أقلام والجن مثلا حساب والأنس كتاب لما أحصوا فضائل علي. ولذا مصيبة أمير المؤمنين سلام الله عليه من هنا نفهم أنه هو مو أكبر من زمانه. بعضهم يعبر تعبيره، يقول الإمام علي سلام الله عليه أكبر من زمانه، أكبر من تاريخه. هو أكبر من التاريخ، أكبر من كل زمان. ماكو زمان يجي يوازي علي بن أبي طالب، ماكو زمان يوجد به من يستطيع أن يرقى إلى علي بن أبي طالب. فالنكتة علمية، أنا ما أدري الوقت بعد انتهى، لكن نكتة علمية جدا مهمة. لماذا نحن نتمسك بأمير المؤمنين سلام الله عليه؟ نحن نعيش بعد 1400 كما يقول بعض، بعد 1400 سنة احنا نعيش بعد أمير المؤمنين سلام الله عليه. هذا التمسك شلون نفسره؟ والما يتمسك ضال، والما يتمسك منحرف. الآن احنا قبل شوية قرينا أنه كانوا يمتحنون أطفالهم بإيش؟ بحب علي، ويقولون ويقول غيرهم ونقول نحن وتقول الروايات أن هذه القاعدة تستمر إلى نهاية الدنيا. علي سلام الله عليه هو المقياس الإلهي، هو من أسمائه اللي انسرقت من عنده الفاروق. الفاروق يعني الذي يفرق ما بين الحق والباطل. لكن هو الصديق وأيضا سرق منه. الفاروق لماذا؟ لأن الله جل وعلا جعله هو الفطرة. كيف يعني؟ فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله. يسأل الإمام الباقر يا ابن رسول الله ما الفطرة؟
قال هي أن تقول أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله وأشهد أن عليا ولي الله. لذا لا يمكن، نحن إنما نلتزم بأمير المؤمنين لأن الله جعله هكذا. يعني في زمن الإمام الحجة سلام الله عليه عندما يبنى الإنسان لكي تضاف له أو يضاف له معنى من معاني شخصية علي بن أبي طالب صلى الله عليه وسلم، والبحث فيه تفصيل لا أجد الوقت يفسح لي المجال كثيرا. معنى علي بن أبي طالب كما قال رسول الله: يا علي لا يعرف الله إلا أنا وأنت، ولا يعرفني إلا الله وأنت، ولا يعرفك إلا الله وأنت. إذا لا يمكن أن تجد مقياسا أو نموذجا أو حضارة أو عالما أو أي منصب في هذه الدنيا يمكن أن يكون بعيدا عن أن يكون تابعا لأمير المؤمنين علي بن أبي طالب صلى الله عليه وسلم. وللأسف ماذا في القرآن مثل ماذا نقرأ؟ أنه أمير المؤمنين يعادى علانية وصراحة، تأكبت على منابذته. بعد النص الآخر في دعاء الندبة: والأمة مصرة على مقته مجتمعة على قطيعة رحمه. يا علي لا يبغضك. لاحظوا المصيبة وين كانت؟ مقته يعني مقته يعني بغضوه، ويا علي لا يبغضك. تكون مصيبة يعني، واضح المعنى التراوت واضح. ظلامة أمير المؤمنين ظلامة وقال ليس لها حدود، ولحد الآن هو مظلوم، حتى عندنا مظلوم. نحن لا نعرف علي صلوات الله عليه وسلم، لا نعرفه لا بالعلم لا بالانتماء لا بالتشيع له بالسير خلفه. المهم مظلوميته مظلومية تتجاوز الحدود والآفاق والتاريخ وتعبر الدنيا. الله سبحانه وتعالى هو الذي يأخذ له بحقه ممن ظلمه. على العموم الوقت انتهى ولا زال الكثير من الكلام. نسأل الله سبحانه وتعالى أن نوفق واقعا أن ندرك قيمة أننا ننتمي لعلي بن أبي طالب، قيمة أننا شيعة لأمير المؤمنين صلوات الله عليه وسلم. نسأل الله سبحانه وتعالى ذلك لنا جميعا إن شاء الله، أن نكون في خدمة أمير المؤمنين بتوفيق من الله سبحانه وتعالى. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين